قواتهم محاصرة كاملة. معنا من اسطنبول الآن العقيد الطبيب عبد الحميد عمر زكريا الضابط في الجيش السوري الحر. أهلا بك معنا سيادة العقيد. ما الذي حققته هذه العمليات اليوم باستهداف هذه المواقع الحساسة للنظام؟ بسم الله الرحمن الرحيم. أستاذي الكريم، اسمح لي في البدء أن أتوجه بنداء عاجل إلى هذا المجتمع الدولي إن كان فيه بقية من ضمير، وأقول إن مدينة دير الزور قد سويت بالأرض تماما بصمت حتى دون تغطية إعلامية، وكذلك حمص تدخل شهرها السادس تحت الحصار ولا من مجيب. أخي الكريم، ما حدث اليوم في دمشق هو إرهاصات لأمر سوف تكشفه الأيام القادمة. أنت تعلم يا سيدي أننا لا نقدم معلومات مجانية لهذا النظام. قبل عدة أشهر كان هناك تحرك عسكري ضمن مدينة دمشق، وقلنا في ذات الوقت بأنها ليست معركة دمشق الكبرى. بينما كنا نتكلم ذلك الكلام كان جنودنا البواسل وأفراد الجيش الحر يتسللون خلسة إلى مدينة حلب ليظهروا بين ليلة وضحاها وقد استولوا على معظم المدينة. اليوم هناك خطة عسكرية محكمة لن يتم الكشف عنها. قد يكون الهدف من ورائها توسيع السيطرة على مدينة حلب، قد يكون الهدف من ورائها دخول وتحرير حمص أو دخول اللاذقية، أو قد يكون دخول دمشق. ولكن هنا أشير، إذا كان الهدف من هذه العملية هو دخول دمشق فإن قيادة الجيش الحر ستعمل جاهدة على الاستفادة من الدروس المستقاة أثناء دخول حلب، وذلك لتجنيب أقل خسائر من إخوتنا المدنيين ولضرب هذا النظام في مقتل. ما حدث اليوم في دمشق أن عناصر الجيش الحر الأبطال قاموا وفي وضح النهار وبكل ثقة وهدوء، من يتابع الفيديو يرى تلك الثقة العمياء بقصف القصر الجمهوري ومبنى المخابرات العامة ومبنى مجلس رئاسة الوزراء، وذلك رسالة مبدئية للأسد: إذا أردت الهروب قد تكون هذه اللحظة الأخيرة. وما سيحدث في الأيام القادمة سيكشف عن مدى التعاون بين كافة الأطراف العسكرية في سوريا، ونرجو الله تعالى أن يكون تأسيس هذه الجبهات الخمس في كل سوريا هو فاتحة خير لتعامل أفضل ولتنسيق أفضل من أجل قيادة وتحكم وسيطرة بشكل أفضل على الأرض. ما تتوعدون به في دمشق؟ نعم سيدي. ما توعدتم به للتو تقصدون في العاصمة، في قلب العاصمة دمشق؟ هذا يا سيدي الكريم ما أوضحته خلال دقائق خلت، وقلت بأنها خطة عسكرية لا نستطيع الإفصاح عنها، لكن الأيام القليلة القادمة ستكشف المزيد. وهنا أريد أن أطمئن شعبنا الأبي في سوريا وأقول: لقد وصل الجيش الحر إلى مرحلة شبه اكتفاء ذاتي من التسليح من خلال ورشاته ومصانع الأسلحة، وذلك بعد أن تخاذل العالم أجمعه بغربه وشرقه عن مدنا ولو بطلقة واحدة. أمر آخر أستاذ الكريم أود الإشارة إليه: خسائر النظام اليوم خسائر عظيمة جدا. من يتابع الأحداث من بدايتها كان يشاهد كيف أن الجيش الأسدي كان يحاول تشييع قتلاه على الملأ وبتصوير تلفزيوني، ثم انتقل إلى نقل هذه الجثث سرا وليلا بالطائرات. أما اليوم، وأنا أقوله لأهلنا في سوريا، اليوم النظام الأسدي يدفن قتلاه في مقابر جماعية في المدينة التي يقتلون بها. لذلك كل عائلة سورية فيها ضابط أو صف ضابط أو مجند ما زال يخدم في صفوف الأسد، إن لم يتأكدوا بأنه حي فليعلموا أنه في مقبرة جماعية دون وجود إشارات أو أرقام، أي أنهم ضيعوا حياتهم وضيعوا آخرتهم. أشكرك جزيلا على هذه المشاركة العقيد الطبيب عبد الحميد عمر زكريا الضابط في الجيش السوري.